بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان من تسبح له الأنعام بأصواتها يقولون سبوحا قدوسا. سبحان الملك الحق المبين. سبحان من تسبح له البحار بأمواجها. سبحانك ربنا وبحمدك. سبحان من تسبح له ملائكة السماوات بأصواتها. سبحان الله المحمود في كل مقال. سبحان الذي يسبح له الكرسي وما حوله وما تحته. سبحان الملك الجبار الذي ملأ كرسيه السماوات السبع والأرضين السابع. سبحان الله بعدد ما سبحه المسبحون. والحمد لله بعدد ما حمده الحامدون. ولا إله إلا الله بعدد ما هلله المهللون. والله أكبر بعدد ما كبره المكبرون. وأستغفر الله بعدد ما استغفره المستغفرون. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بعدد ما قاله القائلون. وصلى الله على محمد وآل محمد بعدد ما صلى عليه المصلون. سبحانك لا إله إلا أنت تسبح لك الدواب في مراعيها والوحوش في مظانها والسباع في فلواتها والطيور في وكورها. سبحانك لا إله إلا أنت تسبح لك البحار بأمواجها والحيتان في مياهها والمياه على مجاريها والهوام في أماكنها. سبحانك لا إله إلا أنت الجواد الذي لا يبخل الغني الذي لا يعدم الجديد الذي لا يبلغ. الحمد لله الباقي الذي تسربل بالبقاء الدائم الذي لا يفنى العزيز الذي لا يذل الملك الذي لا يزول. سبحانك لا إله إلا أنت القائم الذي لا يعيا الدائم الذي لا يبيد العليم الذي لا يرتاب.
البصير الذي لا يضل، الحليم الذي لا يجهل. سبحانك لا إله إلا أنت، الحكيم الذي لا يحيف، الرقيب الذي لا يسهو، المحيط الذي لا يلهو، الشاهد الذي لا يغيب. سبحانك لا إله إلا أنت، القوي الذي لا يرام، العزيز الذي لا يضام، السلطان الذي لا يغلب، المدرك الذي لا يدرك، الطالب الذي لا يعجز. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.